السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. النهاردة هاخدكم معايا في جولة في دمياط الجديدة. زي ما انتم متعودين كده كل سنة بعمل لكم فيديو في دمياط الجديدة، بصورها لكم كلها على قد ما اقدر، لان الناس كتيرة بتبقى حابة تشوف دمياط كل سنة بتغير فيها ايه وايه الجديد فيها. صورتها لكم كده من اول ما دخلنا، وهقول لكم ان شاء الله اسعار الشقق وكده، لان طبعا الغالبية بيبقى عايز يشتري شقق في دمياط الجديدة. دي كده المساكن اللي هي بتبقى ورا الموقف، اللي هو الموقف اللي في دخلة دمياط الجديدة، الموقف الغربي. آه، ودي المساكن بقى هنبدأ نمشي المساكن اللي هي برضو قصاده من الناحية التانية. طبعا أسعار الشقق في المساكن بتبدأ من أول 500، اللي بتكون متشطبة تشطيب الحكومة، اللي هي التشطيب العادي اللي الناس بتستلم الشقق بيه. تشطيب طبعا مش بيكون كويس. فأسعار الشقق في المساكن بتبدأ من 500، اللي هي مساكن مبارك و27. دول بتبدأ الأسعار من 500 لو هي مش شطبة تشطيب الحكومة. لكن لو هتاخديها بقى مش شطبة، صاحبها مش شطبة تشطيب كويس وسيراميك وحاجات من دي، فبتبدأ بقى الأسعار من 700 وطالع، على حسب بقى تشطيب الشقة ومساحتها وكده. وطبعا احنا عارفين أسعار الشقق بتاع الحكومة اللي هي في دار مصر وكده، الأسعار بقت غالية جدا، وكل المساكن الجديدة بتبدأ من مليون. فدلوقتي الكل بيلجأ للمساكن اللي هي دي، اللي هي ب27 وبتاع مبارك. فالأسعار بتبدأ من 500 550، على حسب بقى مساحة الشقة وتشطيبها يعني كويس ولا لأ. في ناس بقى بتاخدها بال500 دي وتشطبها هي وتبيعها بقى بسعر أعلى شوية، بتبدأ من 700 وطالع. وده كده سور الجامعة. فأحسن يعني اللي عايز يشتري بقى بيشتري في المساكن اللي هي قصاد الجامعة دي بتاعت مبارك. موقعها قريب كمان، وتبقى سهلة ان انت مثلا لو عايزة تأجريها او حاجة للطلاب بتوع الجامعة وكده، وهي قصاد الجامعة على طول. وهاخدكم بقى جولة في بقية دمياط. ان شاء الله الفيديو هيعجبكم. ما تنسوش تقولوا رأيكم تحت في التعليقات، وعايزين تشوفوا ايه جديد واكتبوا لي تحت. وان شاء الله الفيديو هيعجبكم بقى. ما تنسوش تعملوا لي لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم اشعار بكل الفيديوهات الجديدة. واسعار الايجار هناك كمان بتبدأ من 1500 وطالع. 1500 ده لما تكون الشقة تشطيبها مش كويس والعفش اللي فيها برضو مش كويس، ممكن تبدأ من 1500. وممكن كمان لو انت مأجراها فاضية تبدأ من 1500. وفي شقق بتبدأ بقى من 2000 وطالع. وطبعا الأسعار غلت دلوقتي، بس انت وحظك بقى ممكن تلاقي حد يأجرها لك ب1500 لو هي فاضية وكده. و1500 دي هتلاقيها طبعا في المساكن بتاعت مبارك اللي قصاد الجامعة. بتبقى الشقق مش متشطبة، بتبقى تشطيب الحكومة زي ما هي، وفيها العزال اللي فيها مش قد كده يعني، بس ماشي الحال. ده أسعار بالنسبة لأسعار الإيجار. بالنسبة لأسعار الشقق اتكلم في ايه تاني بقى، ان شاء الله اصوركم منطقة النوادي في مرة تانية.